السلام عليكم ورحمة الله. بعد الصلاة والسلام على رسول الله، أهلا وسهلا، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناتي وصفات أمي الغالية. نرحب بكم ونرحب بالمشتركين الجدد اللي انضموا إلينا. نتمنى دائما تكونوا بخير وانتم تشاهدوا فيديو اليوم إن شاء الله راح نشارك معكم فطيرة محشوة بالشوكولا أكثر من رائعة. وصفة سهلة وسريعة وبسيطة جدا في التحضير، بعجينة قطنية رائعة هشة. فقط تتبعوا الخطوات جيدا وتقيدوا بالمقادير وتتحصلوا على نتيجة رائعة جدا. وقبل لا نبداو لا فيديو نتاعنا، ما تنساوش تزوروا قناة وصفات نور. حضرت لكم مقروط مرمل يذوب في اليد قبل لا يلحق للفم، بمقادير جد مضبوطة وطريقة تحضير سهلة وبسيطة، خاص بالمبتدئات. راح نخلي لكم رابط هذا الفيديو في أول تعليق مثبت، وأيضا أسفل في صندوق الوصف. ما نطولش عليكم، وعلى بركة الله نبداو في الوصفة نتاعنا. وبالنسبة لقياس الكاس المستعمل في الوصفة تاع نهار اليوم، قياس 220 مليلتر. وممكن جدا تستعملوا أي قياس متوفر عندكم، ماشي لازم قياس 220 مليلتر. إذا نحتاج كاس حليب دافي، نحتاج نصف كاس لامارغارين ذايبة، نحتاج 4 ملاعق كبار سكر عادي، وملعقة كبيرة خميرة الخبز، وملعقة صغيرة فانيليا، ونصف ملعقة كبيرة تاع الملح. يبقى الملح دائما على حسب الذوق. ونحتاج أيضا 3 كيسان تاع الفرينة أو الطحين. نبداو في طريقة التحضير. في الوعاء راح نحط الحليب والسكر والخميرة ونخلطو مليح، ومن بعد راح نزيد نصف كاس لامارغارين ذايبة، ونكمل نخلط مليح حتى تمتزج لامارغارين مع الحليب. هنا كما راكم تشوفوا، بعد ما خلطت مليح راح نزيد الكاس الاول تاع الفرينة، ونزيد نصف ملعقه كبيره تاع الملح، وملعقه صغيره فانيليا، ونزيد الكاس الثاني تاع الفرينة، ونبدا نجمع العجينه تاعي. نفس الكاس اللي كيلنا به المواد السائله نكيلو به الفرينة. راح نزيد الكاس الثالث تدريجيا حتى نكمل كامل الكميه، حتى نتحصلوا على عجينه طريه. كما ننصحكم دائما، العجينه لازم تكون طريه باش تحصلوا على نتيجه ولا اربع، باش الفطيره نتاعكم تجيكم بزاف خفيفه ورطبه وبنينه. هنا راح نرش شويه فرينه فوق طاوله العمل، ونحط العجينه تاعي ونبدا نجمعها كما عودتكم دائما، بدون عجن وبدون دلك وبدون اي مجهود. هاي لكم العجينه تاعنا كما راكم تشوفوا طريه. راح نحطها في وعاء ونغطيها ونحطها في مكان دافي، ونخليها حتى تخمر ويتضاعف الحجم تاعها تقريبا مدة 30 دقيقة. هاي لكم العجينه نتاعنا من بعد ما خمرت ما شاء الله. راح نحطها فوق البلون دو طرافاي. راح نرش شويه فرينه، شويه ما تكثروش كيما نقول لكم دائما، باش العجينه تاعكم تبقى محافظه على القوام تاعها. نبدا بالحلال، نبسط العجينه تاعي على شكل مستطيل وبسمك يكون متوسط، يعني ما يكونش بزاف خشين وما يكونش بزاف رقيق. هكذا كما راكم تشوفوا. هنا راح نبين لكم سمك العجينه تاعنا. هذا هو السمك متوسط، ماهوش خشين بزاف وماهوش رقيق بزاف. نبدا نحط شوكولاته طري، شوكولاته تختيني، راح نوزعها بهذه الطريقه. نكتروا شويه باش الفطيره نتاعنا تجي بنينه.
كيما راكم تشوفوا تقريبا راح نوصلها للنصف. اذا هنايا نبدا ندور بهذه الطريقه. كملاحظه مهمه جدا، هنا ما تضغطوش بزاف على العجينه نتاعكم، رخيو شويه يدكم باش العجينه نتاعكم تجيكم مهويه من الداخل وتخمر بسهوله وتطيب لكم من الداخل وتجيكم بزاف رطبه وقطنيه وهشه. كما راكم تشوفوا راني ما نضغطش على العجينه، راني ندور في العجينه بهدوء هكذا. نجيب الموس السكين ونبدا نقطع شرائط لازم تكون متساويه باش الفطيره نتاعنا الشكل نتاعها يجي بزاف شباب. هكذا ونكمل ندور العجينه نتاعي بهذه الطريقه. كما راكم تشوفوا الشرائط متساويه. نرفد العجينه نتاعي نحطها في الصينيه اللي راح نطيب فيها. انا راح نشكلها على شكل دائري هكذا. ونغلق هكذا كما راكم تشوفوا. نضغط منايا جيدا هكذا العجينه تاعنا. هنا راح نغطيها بمنديل ونخليها حتى تخمر ويتضاعف الحجم تاعها تقريبا مده 10 دقائق. بالنسبه لي دائما العجائن نخليهم يخمروا مده 10 دقائق، مده كافيه، يعني ماشي بزاف وماشي قليله. هنا من بعد ما خمرت كما راكم تشوفوا ضاعف الحجم تاعها، راح ناخذ صفار البيض مع شويه نتاع الحليب ونبدا ندهن الفطيره نتاعنا بهذه الطريقه. كما ننصحكم دائما دهنوها مليح باش تحصلوا على لون ذهبي شباب. هكذا كما راكم تشوفوا ندهنوا الفطيره نتاعنا مليح صاير داير. ونزيد نزينها بالسمسم الجلجلان. اذا في هذه اللحظات الفرن تاعي راهو سخون، سخنته مسبقا تقريبا بربع ساعه. الفطيره نتاعنا راح نطيبها في 180 درجه او 190 درجه، ومده طهي تقريبا 15 دقيقه. نخليها حتى تطيب وتحمر من التحت ومن الفوق ونحيها. اذا ناخذ الصينيه تاعي ونطيبوا الفطيره نتاعنا ونشوفوها فيما بعد ان شاء الله. اذا هذا هو الشكل النهائي من بعد ما نحيتها من الفرن مباشره وهي سخون. غطيتها بمنديل تقريبا مده 5 دقائق باش ترجع لها هذيك الحراره وتبقى محافظه على الرطوبه نتاعها. كما راكم تشوفوا جات ما شاء الله تحمرت من التحت من الفوق وجات بزاف خفيفه رطبه قطنيه. لاحظوا جيدا الطبقات من الداخل. الفطيره نتاعنا طابت جات ما شاء الله وجات معمره بالشوكولا وتجي بزاف بزاف بنينه. نتمنى ان شاء الله الوصفه تاع نهار اليوم تنال اعجابكم وتجربوها وتحبوها وتحضروها لوليداتكم عائلتكم تفرحوا بها ضيافكم وتضيفوا بها حتى عند حبابكم. اكيد اذا عجبكم الفيديو ما تنسونيش باللايكات وبارطاجيو مع لي زامي تاعكم للاستفاده. واللي مازال ما اشتركش في قناتنا ندعوكم للاشتراك وضغطوا على الجرس حتى يوصلكم ان شاء الله كل جديد. واذكروا الله كثيرا وصلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. تهلاو في رواحتكم في امان الله.